بسم الله الرحمن الرحيم. طلبة اس في تي يو اف اس اس ام. ان شاء الله تعالى في هذا الفيديو هذا نحاول اننا نتطرقوا البارتي ديال لي بروتيين، دي كونستيتيون ديال لي بروتيين بار لي اسيد اميني. نتعرفوا على لي اسيد اميني و ميم طون نديرو بعض لي كيسيون ديكزامان، يعني نشوفوا مثلا واحد يعني تنهضروا في الكور و ميم طون ليكزامان ما عليناش. اذا بسم الله الرحمن الرحيم. on va attaquer la chapitre 1 constituant chimique de la cellule. دونك غنشوفوا المكونات الكيميائيه ديال الخليه، لي بروتيين. دونك عندنا نبداو بلي بروتيين. دونك لي بروتيين سون دي ماكروموليكول. ماكرو ça veut dire شي حاجه كبيره، كتعني ماكرو. ملي كنسمع ماكرو دونك شي حاجه اللي grande, macro. Mais quand c'est micro, ça veut dire quelque chose qui est فين، يعني شي حاجة صغيرة. micro. Donc macro شي حاجة كبيرة، micro شي حاجة صغيرة. Les macromolécules sont des macromolécules formées de carbone, hydrogène, oxygène et l'azote, et parfois de phosphore et le soufre, est constitué d'une succession d'acides aminés. Donc le protéine هو عبارة على واحد سلسلة من الأحماض الأمينية. Donc هذا هو un protéine. Donc les cellules sont en grande partie constituées de protéines qui représentent plus la moitié de leur poids sec. Alors on parle des peptides et les protéines. Donc les peptides هما sont nombre restreint d'acides aminés، يعني واحد العدد محدد. restreint هي محدد d'acides aminés، يعني لي بيبتيد هما عبارة على واحد الاسيد اميني محددين، مثلا يكونوا 10 20 مثلا، يعني واحد العدد محدد. باغ كونطخ لي بروتيين هما سي ان نومبر داسيد اميني كي سوبيريور ا 50، يعني ملي كنكونوا فتنا 50 اسيد اميني دونك كنوليو كنهضروا على ان بروتيين. مزيان. Alors les protéines sont deux catégories. Donc on a deux catégories de protéines, donc protéines simples et les protéines complexes. Alors protéines simples après l'hydrolyse, يعني hydrolysation, uniquement des acides aminés. Donc tu connais des acides aminés. C'est un protéine simple. Par contre les protéines complexes هو واحد البروتين اللي فيه واحد الاسيد اميني، يعني الاسيد اميني نشوف لي اسيد اميني شنو هما. في ان اسيد اميني اي اون بارتي نون بروتييك. كيفاش بارتي نون بروتييك؟ يعني عندنا واحد لاسيد اميني ها هو ولاصقه فيه واحد لا بارتي نون بروتييك. باغ اكزومبل هاد لا بارتي نون بروتييك بارتي غلوسيديك، دونك غنقولوا سي ان غليكوبروتين. سا فو دير ان بروتيين، واحد البروتيين لاصقه فيه واحد لا بارتي غلوسيديك، مثلا غليكوز، فيركتوز، المهم ما عليناش، اون بارتي غلوسيديك او بيان بارتي ليبيديك. دونك كان واحد لا بارتي ليبيديك نقولوا سي ان ليبو بروتيين. سا فو دير ليبو جاي من ليبيد، بروتيين دونك ان بروتيين لاصقه فيه واحد لا بارتي ليبيديك. دونك هذا هو بروتيين كومبلكس، يعني كيتسمى بروتيين مركب بهاد الطريقه هذه. الوغ شنو هي لا ستركتور ديال un acide aminé? Donc un acide aminé porte une chaîne latérale, donc une chaîne latérale. Donc هاد لا chaîne هادي كتكون اللي ديفيرون d'un acide aminé à l'autre. donc كل acide aminé كيكون عنده واحد لا chaîne latérale كتكون ديفيرونت à l'autre. donc هادشي باش كيتغيروا، ولكن كلهم عندهم هاد لا فونكسيون هادي. دونك عندهم لو كربون 1 الفا كنسميو كربون الفا لاصقه فيه واحد الهيدروجين، عنده واحد لا بارتي كاربوكسيلي كنسميوها اون فونكسيون اسيد و اون فونكسيون امين. دونك هادي الي فونكسيون اسيد يعني حمضيه، وهذه اون فونكسيون بازيك كنسميوها فونكسيون امين. دونك هذه كتكون قاعديه. دونك هذه الوغ لي زاسيد اميني سون توس عندهم هاد لا ستركتور هادي، كلهم كيتشاركوا في هاد لا ستركتور، يعني سي او اش ان اش 2، ولكن عندهم هاد الار هادي لا شين لاتيرال الي ديفيرونت. الوغ غادي ندوزو دابا لا ستركتور دي بروتين. دونك كنزال في هادشي لانه غادي نحاولوا ندوزو للحوايج اللي كيتحطوا بزاف لي زيكزامان. الوغ لا ستركتور دي بروتين. ستركتور دي بروتين كاينين 4 ستركتور. كاين لا ستركتور بريمير، سكوندير، تيرسيير اي كواترنير.
دونك لا ستركتور بريمير هي هادي. لا ستركتور بريمير هي هادي. اشنا هي لا ستركتور بريمير؟ هي كتكون عندنا واحد لا سيكسيسيون دي زاسيد اميني صافي. دونك تيكون عندنا واحد السلسله ديال لي زاسيد اميني اللي كتكون عندنا. هادي لا هادي لا ستركتور بريمير. دونك لا ستركتور سكوندير، شنو هي لا ستركتور سكوندير؟ هي واحد ترانسفورماسيون سباسيال، واحد التحول مثلا نقولوا في الفضاء ولا شي حاجه. دونك يولي عندنا واحد كنسميو هذا سي ان إليس. دونك هاد زاسيد امين هاد لا سيكسيسيون كيوقع لهم نقولوا واحد الغوطاسيون ولا شي حاجه، دونك كيعطيوني واحد الإليس. دونك كتسمى ترانسفورماسيون سباسيال. عاوتاني لا ستركتور تيرسيير هي عاوتاني واحد لا ترانسفورماسيون ديال ستركتور سكوندير سباسيال عاوتاني. دونك كتعاوتاني كترانسفورماتيو كيعطينا ستركتور تيرسيير من بعد الكواترنير وغادي. دونك هاد لي بروتيين دونك كيدوز من هاد المراحل هادو كاملين. واحد المعلومه بانه تيقول كلاس لي بروتيين il ne reste pas à la structure primaire. دونك ما عمر شي بروتين يبقى في لا ستركتور بريمير، ديما يا اما سكوندير اما تيرسيير اما كواترنير. بريمير لا، ما يمكنش نهضروا على بروتين في لا ستركتور بريمير. مزيان. لا ستركتور بريمير قالك لا ستركتور بريمير كوريسبون à la détermination de، يعني هاد لا ستركتور بريمير هادي اللي كنهضروا على هادي شنو هو الدور ديالها؟ هو اننا كنتعرفوا لا ديتيرميناسيون دو la composition chimique de la protéine. Ça veut dire la nature et le pourcentage des acides aminés. Donc هاد لا ستركتور هادي كتعطيني باش نعرف غير لا ناتور ديال لا بروتين، الناتور ديالو، او لو بورسونتاج، يعني شحال البورسونتاج ديال لي زاسيد اميني. باغ اكزومبل عندنا ليزين غليسين لوسين فالين الانين هيستيدين اتسيتيرا. دونك هنا كنعرفوا البورسونتاج، يعني كنجيو كنحسبوا تنقولوا مثلا ليزين، هاد الليزين كيمثل ليا باغ اكزومبل واحد مثلا 50% من هاد البروتين. غليسين مثلا كيمثل ليا واحد 10% باغ اكزومبل. لوسين كيمثل ليا مثلا 1%. فالين كيمثل ليا. دونك كنعرف البورسونتاج. دونك هادي كتعطيني لا ناتور et le pourcentage d'acides aminés. فاهمين؟ هادي هي الدور ديال هاد لا ستركتور بريمير. et en plus c'est l'ordre d'enchaînement des acides aminés. l'ordre d'enchaînement des acides aminés ça veut dire الترتيب ديال لي زاسيد اميني، لانه الترتيب مهم بزاف. يعني هذا الترتيب هذا غادي ان شاء الله تعرفوا عليه مزيان من بعد في اس 3 وفي اس 5 ان شاء الله. شنو هو الدور ديال الترتيب؟ يعني الترتيب ديال هاد لي زاسيد اميني هو اللي كيعطيني الطبيعه ديال البروتين. يعني باغ اكزومبل مثلا عندي واحد البروتين فيه هاد لا سيكسيسيون بحال هاد الطريقه هادي، ولكن نفس البروتين نفس لي زاسيد اميني اللي كاين هنا، ولكن غير هادي باغ اكزومبل تحولات هنا. باغ اكزومبل مثال الليزين ولات هنا غيولي عندي، وهذا غيجي لهنا غيولي الليزين غليسين ليزين. دونك غيتغير البوزيسيون ديال هاد الليزين هذا باغ اكزومبل. تغير هادي البوزيسيون غيتغير ليا البروتين وغتغير ليا لا فونكسيون. دونك هادشي علاش لوردر الي تري امبورطون في لاسيد في لونشينمون دي زاسيد اميني ولا ان بروتين. مزيان غندوزو لهادي. دونك هنايا قال لك لي زاسيد اميني اشين لاتيرال نون بولير. الشين لاتيرال نون بولير ما كاينش واحد لا شارج، دونك ما عنديش اون شارج في لاشين لاتيرال. دونك هي هادي قبيله كيف ما قلنا. ها هي نعاود نرجع. دونك عندنا كربون الفا هيدروجين فونكسيون اسيد فونكسيون امين، عندنا واحد لاشين لاتيرال هي هادي. دونك ها هي عاوتاني ها هي هو الكربون الفا، ها الهيدروجين، الفونكسيون امين، ها فونكسيون كاربوكسيليك هي هادي. دونك هنايا عندي لاشين لاتيرال هي هادي، هي ار. هنايا فيها اش، هذا فيها سي اش 3، هذه فيها هاد لاشين هادي سي اش سي اش 3 سي اش 3. دونك تنشوفوا بانه جميع دي زاسيد اميني عندهم نفس الفونكسيون. امين كاربوكسيل امين كاربوكسيل كربون هيدروجين، ولكن لاشين لاتيرال اللي ديفيرونت. هادشي اللي كيميزيها بين اسيد اميني و اسيد اميني. دونك هادو لي زاسيد اميني نون بولير. الوغ كاين الجليسين، الانين، الفالين، لوسين، ميثيونين، ايزولوسين. يعني ستة لي زاسيد اميني qui sont non polaires. يعني حط لي في كيستيون كي سون لي زاسيد اميني parmi سي زاسيد اميني كيعطيك واحد ليكسومبل مع واحد الكيستيون كيعطيك بزاف لي زاسيد اميني مثلا 5 زاسيد اميني يقول لك اين هما لي نون بولير. نشوفوا مثلا شي اكزومبل لقينا في ليكزامان. شي اكزومبل
لعل وعسى لقيناه قريب هنايا شي اكزومبل ديال فوالا. دونك هذا اللي شارجي بوزيتيفمون قال لنا parmi les acides aminés suivant quels sont ceux qui peuvent être chargés positivement. يا بوزيتيف شكون كاين؟ الارجينين، جلوتامات، لاسبارتات، ليزين. نشوفوا الكور هنايا نون بولير. غادي نجاوب على ديك الكيسيون مثلا. هنا قالك اروماتيك، غادي نعاود نرجع لهاد الشيء هذا بوزيتيف. الوغ لي زاسيد اميني qui sont chargés positifs. شكون هما لي زاسيد اميني شارجي بوزيتيف؟ كاين ليزين، الارجينين، الهيستيدين. ها هما ليزين، ارجينين، هيستيدين، هاد ثلاثه كي سون شارجي بوزيتيف. كيفاش بوزيتيف؟ دونك لاشي لاتيرال ديالهم فيها لا شارج بوزيتيف. ها هو فيه لا شارج بوزيتيف، هذا فيه شارج بوزيتيف، هذا حتى هو غتكون عنده اون شارج بوزيتيف هنايا. دونك الهيستيدين. الا رجعنا ليكزامان غنشوفوا بانه قال لك الارجينين. نشوفوا واش الارجينين كاين هنا. ها هو. دونك هذا سي اون ريبونس جوست الارجينين. نرجع اش كاين تاني؟ الجليطامات. نشوف الجليطامات واش عندي، ما عنديش. دونك عندي الليزين، هيستيدين هو اللي بقى ليا. نشوف الا لقيت الليزين، هيستيدين هنايا. دونك الاسبارتات، الليزين ها هو. دونك هاد لا ريبونس هادي غتكون الي جوست، وهادي الي جوست. دونك الارجينين الليزين. هادشي اللي كاين، هادي هي الطريقه. نرجع هنا عطيتي اكزومبل هنايا باش نفهموا كيفاش كتحط هادشي في ليكزامان. يعني في ليكزامان غيقول لك، غيعطيك دي زاسيد اميني ويقول لك هادو مثلا نون بولير. شكون اللي هما نون بولير؟ هما الجليسين، الالانين، الفالين، لوسين، ميثيونين، ايزولوسين. دونك هادو اللي كيسون لي زاسيد اميني كي سون نون بولير. لي زاسيد اميني اروماتيك كتكون عندهم هاد لاشين هادي. اروماتيك كتكون هكا دايره هاد اللعبه هادي اروماتيك، هادي اروماتيك. دونك شكون هما لي اروماتيك؟ فينيل الانين، تيروزين، تريبتوفان. يعني ببساطه هادشي اللي كاين. يعني خصني نحفظوا غير هاد الكلمات هادو. نون بولير فيهم هاد سته. اروماتيك فينيل الانين، تيروزين، تريبتوفان. شارجي بوزيتيف دونك غيبقى لنا ليزين، ارجينين، هيستيدين. هما هادو لي شارجي بوزيتيف عندهم هاد لاشين هادي بوزيتيف. اي شارجي نيجاتيف، لي شارجي نيجاتيف هما لاسبارتات او بيان لاسيد اسبارتيك. ما يحط لكم لاسبارتات في ليكزامان او بيان لاسيد اسبارتيك، غلوتامات او بيان لاسيد غلوتاميك. دونك كتكون عندهم لاشي لاتيرال الي شارجي نيجاتيف. ها هي شارجي نيجاتيف صافي. دونك شارجي نيجاتيف. هادشي اللي بغينا نفهمو من هادشي هذا. مفهوم؟ الوغ نشوفوا لا ليزون بيبتيديك. دونك لا ليزون بيبتيديك هو ان اسيد اميني كيفاش كيتليا مع واحد لاسيد اميني كتكون عندنا واحد لا ليزون. هنا كنشوفوا بانه لاشي لاتيرال ار 1 هنايا ار 2. هنا عندنا فونكسيون امين، هنا عندنا فونكسيون امين حتى هويا، ما عندناش مشكل. ها هي لا فونكسيون امينيه هادي. هنا لا فونكسيون امينيه هادي كاربوكسيل. ها هي كاربوكسيل سي او او اش. هذا عنده سي او او موان. دونك اش كنديرو هنا كيجيو كيتلاصقوا. دونك كيكون واحد لاسيد اميني كيتلاصق بان تيرمينال. هاد لاسيد اميني بغا يجي يتلاصق بان تيرمينال ديالو، وهذا بغا يتلاصق بالسي تيرمينال ديالو بهاد السي هادي. كيجيو يتلاصقوا. كنشوفوا هاد او اش هنايا وهاد اش هادي. الا تجمعوا هادو بجوج، جمعنا هادي مع هادي، اش غيعطينا اش دوزو. دونك كل اسيد اميني ملي كيتلاصق مع واحد لاسيد اميني كيعطينا واحد ليبيراسيون ديال واحد لا موليكول داش دوزو. دونك كتليبيرا لاش دوزو وكتعطيني اون ليزون بيبتيديك. ها هي اون ليزون بيبتيديك. اون ليزون هي هادي بهاد الطريقه هادي، وكيبقاو كيتلاصقوا بهاد اللعبه هادي. دونك كيجي واحد لاسيد اميني باغ اكزومبل واحد اخر هنايا ان تيرمينال ديالو عاوتاني كتجي تلصق ثاني هنايا، وغاديه لا سكسيسيون ديال لي زاسيد اميني. الوغ قال لك لي بروتيين نو ريست با. هذيك المعلومه اللي قلت قبيله ندوزو لي بروتيين. هنا لا ستركتور بريمير. قال لك لي بروتيين نو ريست با سو فورم دو ستركتور بريمير. ما كيبقاوش لا ستركتور بريمير ديالهم، ديما كيتحولوا لا ستركتور سكوندير. يعني ما يمكنش يبقى لنا واحد البروتيين في ستركتور بريمير. الوغ لا ستركتور سكوندير فيها نعقلوا على واحد الكلمه، واحد المعلومه، انه تكون فيها دو شوز. اما كتكون سو فورم فeuillette بيتا ou bien on hélice alpha. donc تيكون عندنا structure secondaire ما فيها feuillette بيتا هكا ou bien hélice alpha. يعني هذه تحطات في واحد كيسيون في ديكزامان، تحطات هاد المعلومه هذه فيو بيتا و hélice alpha. هادشي اللي كاين.
غندوزو لا ستركتور تيرسيير هي هذيك قلنا كتوقع لنا هاد لا ترانسفورماسيون سباسيال كيبقى بحال هكا تيرسيير اي كواترنير. الوغ لا ستركتور سكوندير، لا ستركتور سكوندير اش قال لك سي لو بروميير دوغري دونغولمون، يعني بروميير يعني اول درجه في الانغولمون، يعني دوران، يعني كيبقى كيدور لنا كيتلوى داك البروتين كيتلوى، دونك كيولي لنا في لا ستركتور سكوندير دو لا شين بوليبيبتيديك انغولمون إليكويدال، كتسمى سي اون انغولمون إليكويدال. ها هي إليكويدال من جاتنا إليس الفا ou enroulement en feuille de plissé bêta، يعني هنايا بيتا. هنا لا ستركتور سكوندير دون بروتين، مثلا هاد الفيغور هادي نهضروا عليها، قال لك لي تيب لي بلو كورون دو ستركتور سكوندير سون إليس الفا اي فeuille بيتا، يعني لي بلو كورون اللي معروفين بزاف، يعني تيكون عندنا يا اما ستركتور سكوند تكون ستركتور اون إليس الفا ou bien un feuillet bêta. Dans une hélice alpha, il se forme des liaisons hydrogènes entre groupes carbone, CO et NH. احنا اللي جينا نشوفو هنايا بأنه هاد NH هاهي NH مع CO هاهما بجوج كتكون عندنا واحد لا ليزون هيدروجين، هاهي سي اون ليزون هيدروجين. هاهي عاوتاني واحد لا فونكسيون امين هنايا، فونكسيون اسيد هنايا، هادي هاد لا فونكسيون هادي، وكتكون عندنا هاد لا ليزون هيدروجين بهاد الطريقه. يعني هادشي اللي قالو هنايا il se forme، يعني هاد لا فورم إليس ولا هاد لا ستركتور هادي إليس كتكون عندنا entre لي جروب CO et NH2 واحد لا ليزون هيدروجين. De liaisons, de liaisons peptidiques séparées par 4 résidus. Moi-même, dans un feuillet bêta, les liaisons hydrogènes unissent deux zones d'une chaîne polypeptidique accolées côté à côté. On n'a pas dessiné les chaînes latérales. معليناش. عندوزو la structure tertiaire. La structure tertiaire. La structure tertiaire, c'est l'enroulement de la chaîne polypeptidique dans les 3 dimensions de l'espace. يعني كتولي في 3D كنسميوها 3D 3D، يعني 3 dimensions، يعني l'enroulement يعني كيولي عندنا في en 3D كنسميوها en 3D، يعني 3 dimensions avec formation d'un ou plusieurs sites actifs. Des sites actifs, elles permettent un rapprochement des acides aminés éloignés dans la structure primaire. كيفاش la structure primaire كيفاش تكون عندي la structure primaire هي هذه كتكون عندنا لي acides aminés ها هما هاكا، ولكن لا ستركتور تيرسيير كيدير لنا واحد الغابروشمون، يعني واحد التقارب، مثلا هاد لاسيد اميني بعيد على هذا، دونك ملي كتوقع عندنا واحد لونغولمون في 3 ديك، دونك هذا باغ اكزومبل كيولي قريب حدا هذا، دونك كتولي عندنا واحد الغابروشمون كيقربوا مع بعضياتهم. هادشي اللي بيقصدوا بهاد rapprochement des acides aminés éloignés dans la structure primaire. Exemple, par exemple, l'hémoglobine, rapprochement entre l'acide aminé 15 et l'acide aminé 117. شوفوا هنا، يعني هنايا قال لك بانه l'hémoglobine تيكون عندي واحد l'acide aminé في بوزيسيون 15 وكيتقارب مع واحد l'acide aminé اللي كاين في البوزيسيون 117. هذه كيعنيو هاد الغابروشمون، يعني ستركتور تيرسيير، يعني الدور ديالها او بيان سميتو كدير له واحد الرابروشمون ديال لي زاسيد اميني اونتر او. فاهمين؟ هادي هي لا سميتو هاد لا فيغور هادي. دونك الا شفنا هنا لا ستركتور تيرسيير دو لا ريبونوكلياز، ستركتور تيرسيير دو لا ريبونوكلياز. هاد الجمله هادي، هاد الجمله بالضبط نقلبوا عليها في ليكزامان، نمشيو نقلبوا عليها في ليكزامان. قالك لا ستركتور تيرسيير دو لا ريبونوكلياز تحتضر بواحد الطريقه في ليكزامان. نحاولوا نقلبوا على الله وعسى لقيناها. الى لقيناها مهم، واخا الوقت غادي ماشي مي با نقلبوا عليها في ليكزامان. يعني هكا هذه الطريقه باش تعودوا تخدموا ليكزامان ديالكم. يعني نشوفوا واش كاينه في هذا ليكزامان هذا بالضبط ولا كاينه في اكزامان اخر. هذه بارتي 2 ننقزها نمشي للبارتي الاخرى. فوالا سي سا. قراو لا كيستيون هادي. La ribonucléase, la ribonucléase est une protéine organisée en structure quoi primaire, secondaire, tertiaire, quaternaire. رجعوا للبوليكوب اش قلنا؟ La structure tertiaire de la ribonucléase. Donc voilà, هي la réponse. هي هادي. Donc la ribonucléase
se trouve sous forme de structure tertiaire. L'examen, donc structure tertiaire, voilà la réponse, c'est ça. Donc نقولوا ياتي هذه الطريقة. فاهمين؟ alors نكمل. صافي يعني اهم عندي هاد la réponse حنا لقيناها. Les ondes de structure secondaire forment d'hélices alpha et feuilles bêta unies par des boucles يعني les boucles moi هادو كنسميو ce sont des boucles. voilà هادي boucle هادي c'est une boucle هادي c'est une boucle donc يتسمى عندنا une boucle. Se replier dans la conformation naturelle de la protéine, on a représenté la chaîne polypeptidique sous forme de ruban, l'hélice alpha sous forme de spire, l'hélice bêta sous forme de large flèche. Donc, هذه المعلومة المهمة. وأن la structure tertiaire de la ribonucléase عندهم la ribonucléase عندهم la forme tertiaire. اللي جاوبنا عليها. Et la structure quaternaire correspond à l'association de plusieurs sous-unités protéiques. L'association de plusieurs sous-unités protéiques. يعني عندنا بزاف ديال لي sous-unités protéiques وكيتجمعوا بيناتهم كيبقاو يتجمعوا كيعطيونا la structure tertiaire. Donc l'association de plusieurs sous-unités protéiques. Chaque sous-unité est appelée monomère ou protomère. Monomère ou bien protomère. Chaque sous-unité un monomère ou la protomère. Par exemple, l'hémoglobine est constituée de 4 monomères. C'est une protéine tétramérique. Tétramérique, il y a 4 monomères. Donc, endo 4 sous-unités. Chaque sous-unité est appelée monomère. Donc, l'hémoglobine constituée de 4 monomères. Ça veut dire constituée de 4 sous-unités. Donc, c'est une protéine tétramérique. Les structures tertiaires et quaternaires sont stabilisées par des liaisons faibles et des liaisons covalentes. Les structures tertiaires quaternaires qui sont stabilisées par des liaisons faibles et des liaisons covalentes. Voilà quelques liaisons impliquées dans la formation de ces structures tertiaires et quaternaires. هذه مهمة بزاف. مهمة بزاف غادي نحاولوا نخدموا عليها. Alors كنشوفوا بأنه l'acide aspartique والليزين عندنا هذا وهذا l'acide aspartique والليزين عندهم واحد لا ليزون كتسمى اون ليزون ايونيك كيتلاصقوا بواحد لي ليزون ايونيك يعني الا تلاقاو لنا هادو كيعطيونا واحد لا ليزون ايونيك. الجليتامات مع السيرين بواحد لا ليزون هيدروجين يعني كيفورميو لينا واحد لا ليزون هيدروجين اونتر او. الانين فالين دونك اسيد اميني فالين الى الانين كيديروا لنا واحد لا فورماسيون دون ليزون هيدروفوب كيتلاصقوا بأون ليزون هيدروفوب. Donc la liaison ionique, la liaison hydrogène, la liaison hydrophobe, ce sont des liaisons faibles. Faibles, ça veut dire ta'af. Et ce sont des liaisons qui sont simples à casser. Donc ce sont des liaisons faibles. Par contre, cystéine avec cystéine qui forment la liaison qui s'appelle pont des sulfures. Pont des sulfures. Alors, c'est une liaison covalente. C'est une liaison covalente. نديرو واحد اطلاله على ليكزامان ونشوفوا واش كاينه فوالا واحد لا كيستيونيت جاب الله واحد لا كيستيون. L'organisation en plusieurs sous-unités protéiques est une structure. L'organisation en plusieurs sous-unités protéiques. Subhanallah, جات هاد المعلومه ديريكتومون مع يلا قريناها. L'organisation en plusieurs sous-unités protéiques est une structure H, primaire, secondaire, tertiaire, quaternaire. رجعوا البوليكوب نشوفوا اش قالوا لينا. La structure quaternaire correspond à l'association de plusieurs sous-unités protéiques. L'association de plusieurs sous-unités protéiques. هاي association احنا نشوفوها. هاي l'organisation, soit l'organisation ou bien l'association en plusieurs sous-unités protéiques. شوف تقلبت هاد الكلمة هادي. L'organisation بحال قلنا l'association en plusieurs sous-unités protéiques. هاهي sous-unités protéiques. نفس الجملة غادي نلقاوها. L'association en plusieurs sous-unités protéiques. هي la structure quaternaire. Voilà. هاهي واحد la réponse جاوبنا عليها.
يعني بسيط بزاف. الوغ نشوفو ديك لا كيسيون اللي قلنا. شوفوا واش غادي نلقاوها بارتي 2. فوالا نشوفو هنايا. فوالا ها هي لقيناها. ها هي لا كيسيون. Un pont désulfure s'établit entre لوسين ارجينين هيستidine سيستين ليزين عاد نرجعو نتأكدو. La pont des sulfures se fait entre cystéine et cystéine. Donc c'est une liaison covalente. Voilà, غنشوف les réponses j'attendais. Voilà cystéine. صافي. ها واحد لا كيسيون اخرى لقيناها تاني. فوالا هما لي كيسيون كيبانو مزيان القضيه. دونك l'hémoglobine est une protéine organisée en structure. L'hémoglobine est une protéine organisée en structure H. Primaire, secondaire, tertiaire, quaternaire. نرجعو للبوليكوب نشوفو فين قرينا l'hémoglobine. فوالا شوفو l'hémoglobine فين قريناه. حنا قريناه غير دابا. درنا واحد ليكزامبل. فوالا structure tertiaire. La structure tertiaire. C'est l'enroulement de la chaîne polypeptidique. المهم داكشي اللي قرينا طن. عطاونا ليكزامبل ديال l'hémoglobine. Un rapprochement entre l'acide aminé 15 et l'acide. Donc l'hémoglobine qui est la structure tertiaire. Ah, l'organisation, l'hémoglobine. Structure tertiaire, je pense. Tertiaire. Alors, je vois l'organisation en feuillette bêta. L'organisation en feuillette bêta des protéines. هادي اش قلنا فeuillette bêta فين قريناها feuillette bêta. La structure tertiaire de la ribonucléase. المهم هضرنا les zones de structure secondaire formées d'hélices de feuillette bêta. فين قرينا قبيله feuillette bêta او الفا. ها هي la structure secondaire كتعطينا feuillette bêta وفeuillette او hélice alpha. donc ها هي la question. donc هنايا l'organisation en feuillette bêta des protéines est une structure secondaire. يعني هذه la question. voilà يعني شي بسيط. يعني كنقراو ليكزامان او ميم طون نرجعو للبوليكوب كنلقاو فيه كلشي. فوالا دونك هادو خصنا نعقلو عليهم بانه لاسبارتات ليزين كيتلاصق مع ليزون كيدير لنا ليزون ايونيك. glutamate sérine liaison hydrogène, alanine valine liaison hydrophobe, cystéine pont des sulfures. Donc liaison covalente, liaison faible. صافي. بعد مرات يقول لكم في l'examen la liaison faible s'établit entre. كيعطيك مثلا cystéine يعطيك alanine valine مثلا glutamate sérine aspartate lysine او لا كيخربقهم كيقول لك لاسبارتات مع السيرين او لا هذا مع الفالين ولا ليزين مع الجلوتامات او لا ليزين مع الالانين او لا السيرين مع هذا. يعني كيخربق هادو بثلاثه ولكن كيعطيك واحد منهم يكون صحيح. باغ اكزومبل هادشي اللي قالك لا اون سول ريبونس. Voilà donc les principales fonctions des protéines. On distingue deux rôles principaux. يعني غادي نهضروا على لا فونكسيون ديال البروتين. شنو هي لا فونكسيون يعني الوظيفه ديالو. كاينين دو رول ستركتورال يعني بنيويه دور بنيوي. لي بروتين دو ستركتور كونستيتيوسيون تي تيسو يعني كيصاوبوا لنا لي تيسو الانسجه. Par exemple actine, myosine, ce sont des tissus musculaires. Ou bien le kératine, ongles et cheveux. يعني le kératine, ongles et cheveux. Protéines de structure secondaire. هذه مزيانة هذه. Le kératine, c'est un protéine de structure secondaire. Voilà. Secondaire. أجي نشوفو هذه la question هذه. Voilà. La kératine est une protéine organisée en structure. La kératine est une protéine organisée en structure. Voilà kératine, ongles et cheveux, protéines de structure secondaire. La réponse est dit. On a la réponse في البوليكوب. Donc secondaire. Voilà. احنا لقيناها.
فاهمين؟ واحد لا كيستيون اخرى هي نيت ثاني لقيناها. La structure d'un acide aminé, la structure d'un acide aminé comporte un atome de carbone central lié à. Voilà, la structure d'un acide aminé comporte un atome. يعني l'acide aminé في واحد l'atome ديال الكربون سنترال كتكون في مركز، يعني سميناها كربون الفا، كيكون لي معاياش un groupement amine, un atome de phosphate, une chaîne latérale, un atome d'hydrogène, un groupement carboxyle. فوالا نعاودو نرجعو، حنا ما خاسرين والو، اي حاجه نعاودو نتاكدو منها. حنا راه عرفت لا ريبونس ديريكتومون، ما نعاودو نرجعو ماشي مشكل، نعاودو نشوفو قلنا ستركتور ديالو باش نضبطو امور مزيان. فوالا كربون سنترال هو هذا، كيكون لي مع واحد لاطوم ديدروجين. شوف هاد لاطوم ديدروجين، ها هي اتوم ديدروجين، ها هي كاينه هنايا مع واحد جروبمون كاربوكسيل. ها هي اللي قلنا قبيله، هي هادي مع جروبمون امين. فوالا ها هي كاينه لامين تا هي، اي اون شين لاتيرال اللي هي سميناها ار. احنا كنجاوبو على لي كيسيون ديالنا. دونك نعاود نكمل باش نوصلنا. فوالا نرجع. دونك قلنا لو رول ستركتورال ديال لي بروتين يعني البنيوي كيصاوبنا مثلا لاكتيميوزين سون دي تيسي مسكولير، كيراتين يعني خاص بلي شوفو البروتين هذا اون ستركتور سكوندير. لو رول بيولوجيك assuré par les protéines globulaires de structure tertiaire. Les protéines globulaires de structure tertiaire et quaternaire sous forme peptidique. Alors كاين عندو اكتيفيتي هرمونال، مثلا كاين دي بروتين كيديروا واحد لاكتيفيتي هرمونال يعني نشاط هرموني بحال الانسولين الجلوكاغون. اكتيفيتي دو ترونسبور، كاين دي بروتين كيديروا لنا دي ترونسبور، باغ اكزومبل ترونسبور دو لوكسيجين باغ ليموغلوبين دون لو سون، يعني ليموغلوبين الدور ديالهم كيديروا لنا ترونسبور ديال الاكسجين في لو سون. اكتيفيتي ايمونيتير سافيتير نشاط مناعي او مناعتي anticorps, donc les protéines qu'on a le شكل des anticorps. Activité enzymatique, نشاط enzymique, toutes les enzymes sont des protéines. فين سمع enzyme c'est un protéine، هذه مسلمه ما فيهاش اشكال. دونك سمعوا enzyme دونك عرفوا لا c'est un protéine. دونك هادشي اللي قلنا بانه لي بروتين كيديروا لنا beaucoup de fonctions، يعني هرمونال، ترونسبور، immunitaire، enzymatique، structural etc. دونك هادشي اللي كاين في هاد لي بروتين. غيبقى لنا الشابيتر 1 الشابيتر constitution chimique de la cellule. دونك غادي ندوزو لي ليبيد ان شاء الله هادي في الفيديو الاخر باذن الله تعالى. وشكرا، وكنتمنى انني نكون وصلت المعلومه شويه الطريقه كيفاش كنخدموا، يعني او موين طون كنقراو في الكور وكنصحوا دي كيستيون في ليكزامان. الا كان شي تساؤل ولا كانت شي ملاحظه كل شيء يحاول يشاركني بها. وشكرا للجميع على حسن المتابعة.